البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد الوصفه كتصلح للبرد، الكحبه، اللي عنده مشكل في لي زونجين، اللي فيه لا فيافا. المهم حنا كنعرفوا بالله ملي كيدخل البرد ديما كنمرضوا بالكحبه ولا بد، وسيرتو هاد العام هذا ما صبات الشتا، يعني غيكونوا الامراض كتار. هاد الوصفه كتكون من زيت العود والثومه. كناخذوا كريكيبه تاع الثومه، كركوبه، وكنفرشخوها اولا كنفلحوها صافي. وعندنا زيت العود تقريبا كاس حتى كاس ونص. المهم كناخذوا هاد الثومه كنرقدوها في زيت العود. انا دابا غنرقدها نخويها في زيت العود ونرجع. سمحوا لي حيت كنصور بوحدي، داكشي علاش. دابا انا هنا خويت الثومه كامله اللي فرشختها، ديجا فرشختها وخويتها في زيت العود. غنعملها في باماغي حتى تطلق ديك الثومه في زيت العود. نسيت ما قلتش لكم بالله هاد زيت العود كديجا دايره فيها شويه الخزامه، شويه الزعتر، وشويه فليو. ملي اللي بغى يدير زيت العود بوحدها بلا خزامه بلا زعتر بلا حتى شي حاجه ماشي مشكل، غير انا من الزليه ديك الريحه تاع الزعتر والخزامه، داكشي علاش كنديرها ديما معاها باش ما نحش بالبنه تاع الثومه. المهم انا غنديرها في باماغي ونرجع نوريكم نكملوا لا فيديو. ها هي الوصفه تاعتنا بعد ما خليتها في باماغي حتى تقريبا شي ربع ساعه هكذاك، ثلث ساعه، حتى حسينا بالله الزيت اللي لداخل سخنات مزيان. كنزولوها من فوق النار وكنخليوها دابا حتى تبرد هكذا في باماغي. كنخليوها حتى تبرد مزيان، وفي الليل ملي نبغوا نعسو كناخذوا منها معلقه، وحنا في الفراش تاعنا كناخذوا معلقه، ما كنشربوش من وراها الماء صافي كنعسو. دابا انا نيت اليوم ما حسيت بحلقي شويه دارني، غناخذ معلقه في الليل والناس، وان شاء الله الصباح غنصبح بخير وعلى خير. كنتمنى يعجبكم لا فيديو وتستافدوا من هذه الوصفه. المهم اللي عجبو لا فيديو يعمل لي لايك ويشارك في القناه تاعي باش يوصلوا كل جديد. وان شاء الله لا فيديو الجاي غنعمل لكم وصفه اخرى حتى هي تاع البرد والكحبه، مي بطريقه اخرى سهله. يلا بسلام عليكم، شكرا.